تعادل موازنة 5 دول مجاورة للعراق، يعني هي موازنة انفجارية. 23% النسبة مالت المشاريع الاستثمارية، انتم تعرفون كلكم انه هي اساسا ترى ما راحت للاستثمار، راحت جلها الى جيوب الفاسدين.